السلام عليكم، مرحبا يا شباب ورحمة الله والبركاته. هاي بما انه نحن اعضاء بجمعية لحماية البيئة، يعني عنا Garten، وبس يكون عندك Garten يعني انت معني بالبيئة اسمها، فلازم يكون عنا عمل طوعي 11 ساعة بالسنة، بالسنة 11 ساعة. هذا الدار كله بين الورد، هاي وردة طبعا، وردات هدول شجرات ما بنلقهم، هدول هيك، هاي هيك ما بنلقها. بس طبعا لازم هذا كله الدار هذا كله نشيله من بين الشجر، ننظفه ونرجع. طبعا هذا نحن السنة الماضية هذا الخشب ونعبيه هون بالسطل، وعندك مستوعب هنيك الكبير، هون كمان مليان عبيناه. هون شايفين هذا كله الخشب، هذا الخشب نحن السنة الماضية نحن فرمناه على الفرامة، كانوا هون في هاي المنطقة كلها كانت أدغال ضارة، فكله هذا شلناه الضار وشلنا قرم الشجر، شلنا الشجر هون وزرعنا هاي الأشجار الورد وما ورد وهالأمور هاي. طبعا هاي لأنه جنب المكتب ال Verein، جنب المكتب، فهون كان أحراج حراج كل السنة الماضية نحن شلناه. طبعا بالأعمال الطوعية، طبعا لما تقول عمل طوعي هلا بيكون معك بوه حسب ما يكون حدا حاجز يعني دوره عامل موعد، يعني اوقات بيكون 11 بيكون 10، بس نحن كان عندنا يوم السبت، والسبت كان مطر، فاعطانا هي خسكار انه ايمت ما صار جو صحو، بحكم كان وقت الموعد مطر، فقلنا ايمت ما بدكم فينكم تعملوها. فهلا الجو مثل ما شايفين شموسة حلوة وجو جميل، جمال ايامكم ان شاء الله، وصلوا على الرسول يا حبايب. حلو الجو، الشغل بهالجو. فهذا كله الضار شايفين كله هذا بدنا نشيله بالارض، هذا كله بدك تشيله، هذا لانه بس فرش بين الشجر هون هيك بيعبي، ببتصير المنظر ما حلو، وبياخد خير الورد. الورد ما بيعود بنمو اذا هذا الضار طلع تحته، بياخد خيره وبياخد سماده. وان شاء الله تكونوا ضلوا بخير. السلام عليكم ورحمة الله. من هاي الغابة الجميلة، منطقة هاي هنيك الجارتينات، هون هنيك المزارع، هون هاي صف هيك المزارع كله، هذا الصف مزارع. والسلام عليكم حبايبنا، لا تنسونا بالدعم، ربي يسعدكم.